Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. كيا لي اتوليي كيا وين احنا موجودين توا. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو، وكي العاده اليوم اكسكلوزيفيتي كما تنجموا تقراو هيبريد كيا ولات عندها ان موديل هيبريد في الجام نتاعها دي اتوليي هيبريد زاده كما تنجموا تشوفوا حاجه مهمه ياسر باش نكتشفوهم مع بعضنا، نجربوا الكهرباء هذه افيك دي انترفيو زاده. ما قبل هذا سمير. في حلقة اليوم من أوتو برو تابعوا لي كونساي أورو ريبار كار سيرفيس. نمشيو للجنوب التونسي مع الغالي غوتي للدراجات النارية برعاية أولا إنرجي. بعد لوكازيون أوتو برو تابعوا ليسي دو لا سمين بكهرباء هيبريد من آخر جيل الكيا نيرو. نظم نهار 12 و 13 فيفري المانش الأولى من الشامبيونا ناسيونال دي غالي غوتي في مطمطة. التظاهرة هذه كانت تحت إشراف الجامعة التونسية للدراجات النارية بتنظيم محمد سيسي وبرعاية أولا إنرجي. الغالية هذا تنظم طبقا للمواصفات العالمية، بدا بالكونترول تكنيك وين تتعاين كل موتور وسائقها لضمان سلامتهم، وخذوا إشارة الانطلاق من مطمطة في اتجاه أجمل طرقات ومناطق بلادنا في الجنوب. الغالي هذا لقى إقبال كبير من المتفرجين والمتشاركين. 75 دراج كانوا على خط الانطلاق وجاوا من كامل تراب الجمهورية.
وبعد النجاح الكبير اللي حققته المانش هذه كان الفوز من نصيب نبيل روماني، امين غربي واحمد فرحات في المراتب الاولى في الكلاسمون جينيرال غالي روتيي اي ريغولاريتي. في الكلاسمون ريغولاريتي نلقاو محمد تيغا في المرتبه الاولى، اشرف عكرمي وطارق مدب في المرتبه الثانيه والثالثه. في الكلاسمون دي سبيسيال عزيب وطارق، احمد كراي وروماني نبيل على البوديوم. وفي الكلاسمون فيمينا يسرى معليل، نور بن ابراهيم وعايده قليل. تعديت اكسبيريونس طياره برشا ايفينمون تحفون. الحمد لله جيت بريمير كلاس من 75 متشارك. اهم حاجه اللي يروحوا الناس الكل شيخه وفرحانه ولاباس وفماش دي زاكسيدون فما حتى شيء. نشجع لي موتارجيه الكل يشاركوا يتعلموا يشوفوا حاجه جديده في ليرالي. تو سي بيان باسي باهيه بالكدا لورغانيزاسيون الجو بوكو دو بارتيسيبون اللي هي حاجه اكسبسيونيل تسمى النمبر هذايا المره هذه في المانش هذه. وما نكذبش عليك عملنا جو شيخنا تفرهدنا وان شاء الله ديما هكا ان شاء الله خويا ما حصل لي احسن. ماذا بينا شويه دعم من عند لي بروفيسيونيل الاخرين كيما اولا كيما برشا وحود معناتها دي كونسيسيون ولا دي ستاسيون دي بون بيسونس حاجه هكايا دونك ما فيها باس وان شاء الله ديما خير وكا. سيتي اون اكسبيريونس مانيفيك كي سي جي مزيانين. سود زيد وحده عنده شارم نتاعو محلاه. دونك شاركنا 75 بيلوت. عطيهم صحة لورغانيزاسيون منظمة الدنيا كل شيء سيكوريتي فوالا. دونك جيت الأولى في البنات و 29 في الكلاسمون جينيرال. هذه سي لا دوزيام ايديسيون دو رالي مطمطة. رالي مطمطة 2020 كان 60 بيلوت، المرة هذه 75 بيلوت. الرالي بدا يخو في سكسي دونك تعديت المرحلة كلها سان فوت، يا با دي زاكسيدون. ليفينمون هذا راهو اورغانيزي با sous la fédération tunisienne de motocyclisme. فما 75 بتشارك، فما كلاسمون فيمينين وفما كلاسمون ريغولاريتي وكلاسمون سبيسيال. تونس مزيانه ياسر دونك احنا نحبوا ندوروا فيها من غير ما ننساو اللي نو بارتنير ولا انرجي امي اسيورونس اليوم دعمونا في ليفينمون هذا وميرسي بوكو. اورو ريبار كار سيرفيس، خدمات صيانة وتصليح لجميع أنواع السيارات. أكثر من 26 نقطة خدمات في كامل تراب الجمهورية، أسعار مناسبة وعروض على كامل العام. اورو ريبار كار سيرفيس، la confiance ça s'entretient. المينوت كونساي نتاع اليوم باش نحكيو على الفريناج. كما تعرفوا الفريناج عنصر مهم ياسر في الكهرباء. السيستم دو فريناج يتكون من لي ديسك دو فران، من لي باتان دو فران، من لي ليكيد دو فران اي لي فليكسيبل دو فران. علاش لازمنا نعطيو اهميه كبيره للفريناج؟ الفريناج من الحاجات الاساسيه في قياده السياره باش نحافظوا على الديستانس دو سيكوريتي ونضمنوا التوقف في اقل مسافه ممكنه، وهكا نحمي روحي ونحمي الجميع. احنا في اورو ريبار ننصحوا كنترول بيريوديك كل 10000 كيلومتر للبلاكيت دو فران وكل 40000 كيلومتر للليكيد دو فران. Entretien auto Eurorépar Car Service. La confiance, ça s'entretient. وصلنا دوك لليسي نتاعنا وكما قلت لكم اول حلقه اليوم في اوتو برو اون اكسكلوزيفيتي هي الكيا نيرو، اول كرهبه هيبريد في الجام كيا في تونس. قبل ما نجربها خلط علينا توا فارس غزال تابع السيبور تكنيك اللي باش يقدم لنا جوستومون تكنيكمون الكرهبه هذه والتكنولوجيا نتاع الموتوريزاسيون. مرحبا بك صدري. الوغ كما قلت اليوم اون فا بريزونتي لا تكنولوجي تاع نيرو. كان نفسروا من الاول بكل بساطه شنو هي نيرو. هي كرهبه فيها دو موتور، ان موتور تيرميك و ان موتور الكتريك. النيرو في السياقه نتاعو يتعدى بثلاثه مراحل. المرحله الاولى لوغ دو ديماراج يبدا اون ايتاب بري بور لا كوندويت، لو موتور الكتريك يبدا حاضر
لو دوزيام سيكل اللي هو وقت نبدا السوق في الكهرباء ونفوت سرعه 50 كم في الساعه. لو موتور ترميك يسو ديكلونش اوتوماتيكمون وفي الوقت هذاك يبدا يشارجي في لي باتري. فما لو تخوازيام سيكل زاده اللي تعدى به نيرو اللي هي وقت اللي دو موتور تيرميك الكتريك يبداو يخدموا مع بعضهم. فوق الوقت هذاك يعطينا اون بويسانس كومبيني de 141 chevaux d'île avec une très faible consommation de 4,4 litres. بالطبيعه بهذا الكل نقتصدوا بقيمه من بين 30 الى 40% من استهلاك ليسانس. فما حاجتين اخرين زادت يتميز بهم النيرو. الحاجه الاولى هي ليبريد باراليل اللي كنت نفسر فيه توا وقت اللي عندي لي دو موتور تيرميك الكتريك يخدموا مع بعضهم والا كل موتور يخدم وحده. فما حاجه ثانيه زاد يتميز بها نيرو هي لا باتري اون ليثيوم ايون بوليمير. لا باتري هذيا تخليني نسوق اون مود الكتريك في مده ومسافه اطول كو لي زوتر هيبريد. بالطبيعه ما ننساوش زاد نجاح كيا في لا بوات فيتيس اوتوماتيك ا دوبل امبراياج اللي نلقاوها موجوده في النيرو avec une boîte à 6 rapports. Donc pour conclure نقول l'hybride c'est les véhicules de demain اللي باش يخليونا نقتصدوا في الكونسوماسيون تاع ليسانس ونحافظوا على البيئه. جو تانفيت صدري كان باش نجربوا الكهرباء ونشوفوا les options تاعها ولو كونفور surtout la sécurité موجوده فيها. Très bien, merci pour ces explications, Félix. Let's go. مرحبا. فارس شهاني في الليسي روتي هذا على الكياس. دونك اليوم التست درايف نتاعنا باش يبدا بالكونديت ياخذ الميرو هذا لسا موتوريزاسيون هيبريد. حاجتين جدد اليوم الكهرباء هذه وموتورها التكنولوجيا هيبريد. دونك توا موجودين على الاوتوروت ماناش اون مود 100% الكتريك خاطر الهيبريد تنجم تخلينا دونك بليزيوغ اوبسيون. نجمو نسوقوا اون مود الكتريك ولا تيرميك كيما توا خاطر نستحقوا قوه موتور عادي. نجمو نقولوا في لي زيكرون هذا من قدام السائق والاكران هذا على التابلو دبور نعرفوا كل شيء وشنو قاعد يصير بالضبط. مثلا توا عندنا l'écran مقسوم en deux. عندنا لا كونسوماسيون نتاعنا تاع الموتور الكتريك دونك en كيلووات ou en litres d'essence نتاع الموتور تيرميك. عندنا على اليمين لو فلو دينيرجي اش قاعد يصير كيف الباتري قاعده تتشارجا والسينرجي اللي تشارجي لي باتري كي نزلوا هوني على اليسار. نشوفوا فريمون لا كورب دو كونسوماسيون بالضبط الفريكونس نتاعها ملي نسوقوا فيها من قبيله. ونرجعوا هوني وننزلوا على فلو دينيرجي نشوفوا هوني لي فاز دو كونسوماسيون تاع الموتور thermique ou le moteur électrique avec le chargement de la batterie في الفريناج والديسيليراسيون مثلا تنفهمكم من بعد كيف يخدم بالضبط. كما توا مثلا الموتور يحرك الكهرباء والتحريك هذا في نفس الوقت يشارجي لي باتري نتاع البارتي الكتريك كما تشوفوا هوني. دونك كل شيء مربوط بعضه وكل شيء واضح باللي زيكرون هذم اللي يعاونوا برشا في سياقه النيرو باش نستهلكوا اقل حاجه. Alors باش نفهمكم سامبلومون اي رابيدمون لو برانسيب نتاع الهيبريد في النيرو هذه. عندنا 5 مراحل. المرحله الاولى هي كي الكراهه بالكل الديماراج تمشي وقتها كان بالبارتي الكتريك ما حسناش برشا قوه دونك الموتور اسانس الاغي مازال ما يخدمش. كيما المرحله الثانيه هي لاكسيليراسيون موديري كي ناكسيريو شويه كيما توا ماناش قادرين ناكسيريو برشا. كيما تشوفوا الكراهه بيدوبلو فيها. ما نستحقوش لو موتور تيرميك باز انكور. باش نستحقوا في المرحله الثالثه هي كي ناكسيريو مليح وقتها نستحقوا اكثر قوه والموتور تيرميك يولي يخدم في نفس الوقت مع الموتور الكتريك الزوز مع بعضهم. عندنا زاد لا كاتريام ايتاب كيما توا على الاوتوروت هي لا فيتيس دو كروزيير. الكهرباء تبقى ماشيه في ديستانس طويله وتقريبا في نفس السرعه وقتها نجموا كي يبداو لي باتري مشارجين نمشيو كان اون مود 100% الكتريك. alors واخر مرحله تبع الفريناج والديسيليراسيون اللي حكيت لكم عليهم قبيله. نهزوا ساقنا من الاكسيليراتور نجموا نشوفوا في الاكران لو سونس نتاع لي فلاش وقت السينرجي نتاع الكهرباء تشارجي الباتري ما عادش نستحقوا قوه باش ناكسيليريو. دونك كل شيء ماشي للباتري وهذاك لو برانسيب تاع الهيبريد لو برانسيب فوندامونتال. واحسن حاجه الهيبريد تشارجا وحده ما حاجتش باش نبرانشيوها في بريز كيما الالكتريك.
بالنسبة للموtorisation, alors بالنسبة للموtorisation, on a donc deux moteurs, un bloc 4 cylindres, 1 litre 6 GDI, gasoline direct injection, عنده 105 زوايل والموتور إلكتريك 43 دوك تقريبا 150 زايلة الكل في الكل مش une puissance خايبة خاصة كي نشوفوا الجاباري تاع كرهبتنا اليوم موجود معها une boîte automatique à double embrayage 6 vitesses les passages des rapports باهين برشا كيما سانستنا كيا les différents modes de conduite كيما المود سيكونسيال بالطبيعة نجمو دوك نعديو les vitesses وحدنا نتحكموا فيها كيما نحبوا كي ندوزو دوك البواط تاع اليسار نتعداو مود سبور ولي كونتور يتبدلوا مزيانين ياسر